إن نفرا من الجن بالمدينة قد أسلموا فإذا رأيتم أحدا منهم بين محمد بن هشام في منطقة تبالة، وهي المنطقة التي يوجد بها صنم ذو الخلصة، وكان يطوف على بعض نخيله فصرعت أمامه جارية حسناء، فنظر للناس من حوله قال لهم: هذه أول مرة أم أنها دائما تصرع؟ قالوا: بل أول مرة. فنظر إليها وقال: يا معشر الجن، أنا من الغياطلة قتلة الجن، وقد علمتم ما كان بيننا وبينكم في الجاهلية من حرب، وما صرنا إليه من الصلح والعهد، وألا يغدر بعضنا ببعض، فإن أوفيتم أوفينا، وإن غدرتم عدنا لما تعرفوه منا. يقولون: فنهضت الجارية ولم يصبها مكروه حتى ماتت. السلام عليكم ورحمة الله، وهذا عمر ذيبان يحييكم. سنتكلم في هذه الحلقة عن طواف الجن حول الكعبة، وعن الغياطلة قتلة الجن. هذه القصة في الغالب القصص مثل هذه أنها تكون بلا مصدر، ولكن هذه القصة لها مصدر، فقد ذكرها الأزرقي في كتابه أخبار مكة، وذكرها البغدادي في كتابه المنمق من أخبار قريش. ويقول العلماء: من أسند فقد برئت ذمته إلى القصة. ولكن قبل ذلك في بعض الناس وكثير من المشاهدين سألوني عن الكتاب هذا كتاب جميل جدا، يتكلم عن الإنترنت وجوجل. هذا أحد الأشخاص اللي كانوا في هارفارد بعدين عمل في جوجل، بيعطيك كيف تصنع الكذب حول العالم. طبعا ذكرت القصة وكان وراء وبعضهم قال إني أكذب، ولكن نستبدله بهذا الكتاب لعنة العام 1920، أو بهذا الكتاب اللي هو يتكلم عن 501 مجرم حول العالم. إذا تحبون بعض القصص من هذا الكتاب اكتبوا لي في الوصف، لأن حقيقة فيه قصص جميلة، لكن ما أدري عن رغبتكم. لكن دعونا نضع هذا الكتاب حتى ننطلق القصة، فأهلا بكم. كانت امرأة من الجن تسكن في مكة، وكان عندها ولد وتحبه حبا شديدا، ما عندها إلا هذا الولد. فعندما كبر زوجته، وفي يوم سابعه، في يوم السابع من زواجه، قال: يا أمه، أريد أن أطوف حول البيت في النهار. فقالت له: إني أخشى عليك من سفهاء قريش. هذه القصة من خلال أحداثها وقعت بين بعثة النبي صلى الله عليه وسلم وفتح مكة، فوقعت وأعتقد أنه من خلال الأحداث أنها وقعت والنبي صلى الله عليه وسلم كان في المدينة، لم يكن في مكة في وقتها. فلما أراد الجن عبقري أن يتجه إلى الطواف، أخذته أمه وقرأت عليه الأذكار، زي لما يروح الأبناء إلى المدارس أمه تأخذه وتقرأ عليه الأذكار، ولكنها قرأت عليه الأذكار التابعة لهم، فقالت: أعيذه بالكعبة المستورة ودعوات ابن أبي محذورة، وما تلا محمد من سورة، إني إلى حياته فقيرة، وإنني بعيشه مسرورة. ثم قالت له: انطلق إلى الطواف. أيضا هذه الأبيات كان يستخدمها عبد الله بن الزبير في قتاله ومعاركه، فكان يقول، لكن عدل فيها، قال: أما ورب الكعبة المستورة، وما تلا محمد من سورة، والنغمات من أبي محذورة، لأفعلن فعلة منكورة. طبعا هو غير رب الكعبة بدل الكعبة، لأنه ما يجوز الدعاء بالكعبة. أما أبو محذورة فهذا رجل حسن الصوت وهو معروف في مكة. عندما عاد النبي صلى الله عليه وسلم من غزوة حنين، خرج أبو محذورة معه مجموعة من الشباب، وكانوا يستهزئون، يقلدون الأذان ويستهزئون. فسمعهم النبي صلى الله عليه وسلم فطلب كانوا 10 شباب، فطلبهم، قالوا: من أذن؟ سكتوا، فأخذ يختبرهم النبي صلى الله عليه وسلم حتى سمع صوت أبي محذورة، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: اجلس بين يدي، فمسح على رأسه ودعا له. أسلم أبو محذورة وصار هو مؤذن مكة، كان صوته جميل جدا، فأصبح الأذان فيه وفي أبنائه من بعده. توفي عام 59 للهجرة. اتجه هذا الجن إلى الكعبة، وكان اسمه عبقري، وهو ذاهب إلى الكعبة طاف بالبيت 7 أشواط، وبعد ذلك عاد قافلا إلى أمه. وهو في الطريق
أخطأ الطريق فدخل في ديار بني سهم. بنو سهم هؤلاء من أشد قريش بطشا وظلما، وفيهم طائفة تسمى بالغياطلة. الغياطلة هم الظلمة، واسم غيطلة هي اسم لأحد جداتهم كانت اسمها غيطلة فسموا بالغياطلة. هؤلاء الغياطلة كانوا فيهم ظلم وجبروت عجيب، حتى أنهم كان في جبل في مكة وكان عنده صخرة، فإذا صعدوا فوق الصخرة تشاءم أهل قريش بهم. كانوا فيهم يعني إخبال، وكان فيهم جرأة شديدة، حتى أن قريش سلمتهم الأموال التي يجمعونها للأصنام، وجعلوا العاص بن وائل وهو منهم، جعلوا العاص بن وائل قاضي، وهذا أعطاهم رفعة عالية بنو سهم، فلهم منزلة شديدة. ولكن فيهم قومهم الغياطلة هؤلاء فيهم شدة وغلظة وظلم شديد. كان الجني عبقري قد تحول إلى حية، فذهب إلى الطواف وطاف، وبعد ذلك عاد قافلا إلى أمه فأخطأ فدخل ديار الغياطلة بنو سهم. وهو داخل في ديار الغياطلة وإذا بشاب من بني سهم قابله، ويذكرون من صفة هذا الشاب أنه أحمر أكشف أزرق أحول أعسر، يذكرون يعني هذه صفاته. فقابل هذا الجني فقتله. كانوا قريش عند البيت فرأوا غبرة قد ثارت في السماء فأعمت أبصارهم، فقالوا والله ما تحدث هذه الغبرة إلا بموت عظيم من الجن. فقالوا يعني بدأوا في رعب وخوف، ما الذي حدث؟ وما كانوا يخشون من أحد إلا من حماقة الغياطلة. مر النهار وأتى الليل فأصبحوا وإذا بالشاب الذي قتل الجن قد قتل، وشباب كثير من بني سهم قد أصبحوا وهم موتى قتلتهم الجن. فصاح صائح بني سهم وتجمعوا عند الصخرة التي عند الجبل التي هي معروف أنها لبني سهم. بنو سهم من هم؟ هم من قريش، ويلتقون مع النبي صلى الله عليه وسلم في كعب بن لؤي. هؤلاء يعني من أشهرهم واللي معروفين؟ يعني عندك العاص بن وائل من كفار قريش، وكان له عداء شديد مع النبي صلى الله عليه وسلم، فأنزل الله سبحانه وتعالى فيه قوله إن شانئك هو الأبتر. هو العاص بن وائل كانوا لهم منزلة كبيرة في قريش. ومنهم عمرو ابن العاص، وعبد الله ابن عمرو ابن العاص، وعبد الله بن حذافة السهمي، كل هؤلاء من هذه القبيلة اللي هي بنو سهم، لأنهم كانوا يتفاخرون بأنهم أكثر عدد وأكثر قريش. فأنزل الله سبحانه وتعالى فيهم ألهاكم التكاثر. بعد أن تجمع بنو سهم عند الصخرة طلبوا جميع شبابهم ورجالهم وعبيدهم وجوارهم، كل واحد من بني سهم طلبوه، ثم أعطوه السلاح وقالوا لا يبقى حية ولا عقرب في الجبل إلا قتلتموها. خرج بنو سهم وانتشروا في الأرض، وكانوا لا يدعون حية ولا عقرب ولا أي شيء يعني يشكون فيه من الحيوانات التي يعتقد أن الجن يتلبسون ويتحولون عليها إلا قتلوها. وكانوا يخرجون مع المغرب ويعودون على العشاء، يعني مع غروب الشمس يخرجون ثم يعودون مع العشاء، فأوقعوا مقتلة عظيمة في الجن. وكان الجن يقتلهم في الليل ثم يعودونهم عندما قبل غروب الشمس فيقتلون الجن، فأوقعوا مقتلة عظيمة في الجن، والجن أوقع في بني سهم مقتلة عظيمة. وفي اليوم الثالث صاح صائح من فوق جبل أبي قبيس، يسمعون صوته قريش ولكن لا يرونه، فقال يا معشر قريش الله الله، فإن لكم أحلاما وعقولا، اعذرونا من بني سهم، فقد قتلوا منا أضعاف ما قتلنا منهم، ادخلوا بيننا وبينهم بالصلح نعطيهم ويعطوننا الميثاق ألا يعود بعضنا لبعض بسوء أبدا. ففعلت قريش واستوثقت من بني سهم، وبعد ذلك صاروا يسمون بني سهم يسمونهم بالغياطلة قتلة الجن. أما تحول الجن إلى حيات
فقد حدثت قصة في زمن النبي صلى الله عليه وسلم ويذكرها أبو سعيد الخدري. فيقول الراوي: أتيت أبا سعيد الخدري فبين أنا جالس عنده سمعت تحت سريره تحريك شيء فنظرت فإذا حية، فقمت فقال أبو سعيد: ما لك؟ قلت: حية ها هنا. قال: فتريد ماذا؟ قلت: أريد قتلها. قال: فأشار إلى بيت في دار عاينته فقال: إن ابن عم لي كان في هذا البيت، فلما كان يوم الأحزاب استأذن إلى أهله، وكان حديث عهد بعرس، فأذن له رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمره أن يذهب بالسلاح. أتى داره فوجد امرأته قائمة على باب البيت، فأشار إليها بالرمح فقالت: لا تعجل علي حتى تنظر ما أخرجني. فدخل البيت فإذا حية منكرة، فطعنها بالرمح ثم خرج بها في الرمح، فقال: لا أدري أيهما كان أسرع موتا، الرجل أم الحية؟ فأتى قومه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا: ادعوا الله أن يرد صاحبنا. فقال: استغفروا لصاحبكم. ثم قال: إن نفرا من الجن بالمدينة قد أسلموا، فإذا رأيتم أحدا منهم فحذروه 3 مرات، ثم إن بدا لكم أن تقتلوه فاقتلوه بعد 3. فهذا دليل على تحول الجن إلى حيات، وفيها أحكام ما يتعلق بحيات البيوت. وبعد ذلك وفي صدر الإسلام أتى محمد بن هشام السهمي الذي هو من الغياطلة، قتلة الجن من بني سهم. أتى إلى تبالة، وتبالة هذه منطقة ذكرت قصتها كاملة وصنم ذو الخلصة. تجد نوضح معنى كلمة ذو الخلصة وليش سمي ذو الخلصة وليش اتخذوه معبد. خلينا نشوف زيارتي للموقع ثم نتكلم عن ذلك. هذه منطقة تبالة، قرية تبالة، وهذه هي القرية التي كان فيها صنم ذو الخلصة. من هنا ندخل إلى قرية تبالة. الأخوان جزاهم الله خير بيوصلونا إلى صنم ذو الخلصة. ايش اسمه الثاني؟ قلت لي اسمه الثاني. راح ابو زيد قصدك؟ لا اسمه الثاني ذو الخلصة. عرق الطاغوت. عرق الطاغوت، ويسمونه بلعون، صح؟ الله يعني له 3 اسماء: ذو الخلصة وبلعون وعرق الطاغوت. الخلصة تجد القصة في الوصف، تكلمت فيها عن ذو الخلصة وموقعه والقصة التي وقعت في تبالة. وإذا بجن قد تلبس بأحد جواريه فقال له: أنا من الغياطلة، فخرج الجن ولم تصب بمكروه حتى ماتت. في هذا الزمان ما به غياطلة، على قول الأول ما به غياطلة، يعني ما في غياطلة، يعني هم يقولون ما به رجال. اذكر الله يا رجال، اذكر الله، ما عاد به رجال، ما عاد به عوان، اذكر الله. أول كنا ناكل لحمنا. في الختام دام الله بقاءكم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.